السلام عليكم وصحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. جبت لكم روتين ولا اجواء العيد retard، mais bon هنا كما راكم تشوفوا درت لكم مقتطفات. هنايا راني ندير لهم في الحنة البنات اللي في الدار. نهار عرفه في الليل كنا صايمين، ومن بعد في الليل مور الفطور درنا الحنة. درت كامل البنات، درت لهم الحنة، واللي يحب يدير الحنة يدير. وحنينا الكباش نتاعنا. كيما راكم تشوفوا انا هنا كنت بزاف مشغولة، صافي ما قدرتش نصور لكم بزاف، وكما راكم تشوفوا راني مريضه، صافي ما قدرتش نحط لكم فيديو قبل هذا. حنيت لهم البنات كامل اللي في الدار، ومن بعد رحنا نحنيو الكباش. هنا كانوا عندنا زوج كباش parce que حنا نعيدو ensemble. Alors واحد بزاف قبيح ما قدرش ما يتعاشرش، alors درناه وحده ودرنا هذا وحده. هذا مع الاول شوفوا هنا هادي عجوزتي راهي تحني له، parce que حنا toujours اللي يحني الكبير في الدار هو اللي يحني للكبش. وقولوا لي نتوما العوايد نتاعكم. Alors هنا كانت تدلو في الحنة و même temps كانت تغني عليه تاني. انا نحيت الصوت parce que كان الحاس وكانوا غاشي تما يهضروا وكلش، نحيت كامل الصوت. كما راكم تشوفوا حنات لهذا الاول، ومن بعد راح تحني لل deuxième. ال deuxième ما جينا نحنيولو بالريق ناشف. شوفوا زوج حاكمينو وهي ديرلو وهو يزعبط براسو. حنات له عينيه، حنات له نيفو، فمو، حنات له partout. المهم هذه هي، حنينا لهم في الليل وخليناهم غدوه من داك الصباح كي نضنا درنا الغرايف. ما صورتش هذه غدوه من داك الصباح مسكين قبل ما نذبحو ذبحنا الاول ومن بعد رحنا لل deuxième. كيما راكم تشوفوا انا خليتهم ما صورتش اجواء الذبيحة منا parce que ما حضرتهاش، خليتهم يذبحوا هنا. بعد ما ذبحوا كلش كي بداو يسلخوا فيهم انا طلعت رحت ندير الخبز المنفوخ باش ياكلوه مع الشوا. هنايا شوفوا درت la pâte خليتها تخمر وهبطت نشوف معاهم الذبيحة. بعد ما كملوا الذبيحة كي ولاو يسلخوا طلعت لقيتها خمرت كيما شفتوا، درتها كرات صغار وبديت نفتح فيها بالفارينه، ومن بعد هنا نخليها تاني تخمر. le temps خليتها تخمر انا هبطت معاهم نشوف تاني شوية هبطنا. بعد ما خمرت طيبتها. شوفوا هنا خليتها تخمر وكذا منا قلت لكم. بعد هبط نشوف معاهم تاني، ومن بعد طلعت نقيت البطاطا درتها في الماء نقصت عليا، ومن بعد هما نحاو جابوا لي شوفوا الغرنوق. هنايا لوستي هي اللي راهي تشوط لي في بوزلوف الزلانف في زوج. انا كنت نقلي هنا في البطاطا وطيبت الخبز هذاك تاني. وهنا قطعت القلب درتو بالطول قليتو normal. والكبده شوفوا كيفاش درتها طويلة راح نديرها ملفوف. شوفوا طريقتي انا بسيط مبسطة باش ديروا الملفوف بلا ما تعياو. هنا نجيبو هاد الشحمه اللي تجي في الدواره هكذا نخلوها شوية تنشف، ومن بعد باش ما تجيش تزلق. ومن بعد تشوفوا هذيك كي قطعت الكبده بالطول درتها في وسطها، ندوروها زوج دورات ونقطعو بالموس نديرهم كامل هكذا. ومن بعد نديرو ربعة، شوفوا ربعة هكا بالطول، وندخلو فيهم les piques هادوك الدارك تاع الشوا، ونقطعو بالموس ما بين مطرق ومطرق، يجي نتحصلو على ملفوف في دقيقة بالخف. نديروه يتشوا كيما شفتو شويتو هاني جبتو. والطابلة كون درت فيها الماكلة اللي بقات لي تاع البارح تاع الفطور، la soupe و gratin جبانه، عندي روز بالكروفات، عندي المقارون بالدجاج، l'essentiel. وهذا الخبز المنفوخ اللي كنت درتو. فطرنا كيما راكم تشوفوا. رحت نقيت الدواره. العشاء درنا بوزلوف، نص راس درتو محمر ونص راس درتو شطيطحه. الوصفة كاملة مانيش راح نحطها لكم اليوم، راح نحطها لكم في الفيديو اللي بعد هذا. هنا شوفوا بانسيتو بالزبده، كان طاب بانسيتو بالزبده خليته تحمر، قليت معاه شوية les frites ودرتو même temps شطيطحه بوزلوف. اللي يحب ياكل محمر واللي يحب ياكل شطيطحه بالمرقه هكا. الله الله درتها النهار الاول. غدوه من داك الفطور قطعنا اللحم في الفطور، درنا عفوا جفنا تاع طعام كيما كتشوفوا بالمرقه ديكوريت هكذا. ما صورتها لكمش parce que كان عندي الغاشي وما قدرتش نصور. ومن بعد في العشاء درنا شوا normal مع les frites و salade راكم تعرفوا كيما كامل الناس. وهذا هما يومين تاعنا تاع العيد كيفاش جوزناهم. قولوا لي نتوما عوايدكم في العيد واش ديروا، كيفاش ديروا، كيفاش جوزتوا العيد تاعكم. ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة. راني retard على بالي، mais bon الله غالب مع المرض والتعب والضياف وكلش. الى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر. سلام.